pourrais-tu être heureux sans sexe? كيسيون المهم نعم عادي. ما نجاوبش عليها. غير ضروري، ماشي ضروري انني نمارس الجنس باش نكون سعيد. جونغ يعني شي حاجه غير ضروريه في الحياه، ماشي ضروري 100%. دونك كاينين بزاف الاولويات. دونك الا جات اثرت هاد تدخل حتى في الادمان على المخدرات على كذا. دونك حتى الجنس هو كيدخل في هذا النطاق انك وليتي مدمن لشي حاجه. ما نقولوش انا ما كنديروش انا كذا انا هادي، ومي الفو دائما تاخذ الاحتياطات ديالك اللازمه باش ان ما توليش في واحد الافراط. دونك اللي غادي يخليك ان حتى في حياتك المهنيه في الشخصيه بزاف الحوايج انها تاثر عليك، وشي حاجه اللي فريمون كتاثر بزاف الحوايج ومهمه في هذا النطاق هذا. C'est un peu... Oui et non, parce que pour moi aussi, c'est pas primordial. Il y a des choses plus importantes. Même dans un couple, تقدر d'autres attentions, غير un câlin ou la شي حاجة. Donc c'est pas vraiment primordial. نقدر نكون سعيد بدون ممارسة أي علاقة جنسية. لحد الساعة يمكن Oui, je peux être heureuse. Oui, je suis choquée, c'est pourquoi j'ai marqué le top, mais oui, je peux être heureuse sans sexe. C'est important, c'est complémentaire dans la vie. Et il y a des gens pour qui c'est très important. Et il y a d'autres qui ne le sont pas, donc tout dépend de la personne. Dans une relation de couple, c'est important. C'est normal. Non, c'est pas important. Tu n'es pas encore mariée. Donc c'est pas grave. الصور الإباحية بالنسبة لك هي وسيلة لإيجاد العلاقات الأكثر إثارة ومثيرة. قد أصادف ذلك في بعض الأحيان صدفة، يكون ذلك غالبا فرصة للمزحفقات، لذة شخصية وفردية، شيء حميمي، شكل من الشذوذ الأخلاقي جد مزعجة. المهم باقي ما لقيتش جواب مناسب ولكن قد لقى مرة صدفة ربما صدفة. Ça m'intéresse. جد مزعجة. اي بوتيتر نقدروا نقولوا شكل زعما كاين حميمي، يعني كيكون واحد النوع من اللذة الشخصية والفردية. يمكن انا تصادفت بعض المرات كانت جات عبر الصدفة، ولكن بالنسبة لي جد مزعجة. Moi, je dirais que c'est dégoûtant. Moi aussi, c'est dégoûtant. Je dirais pas dégoûtant. Ça, moi, je le regarde pas. Mais ça ne me choque pas si, par exemple, j'ai vu des cas, les femmes choquées parce qu'ils ont vu que leur mari... Peut-être c'est du piment. Je sais pas, c'est peut-être un avantage pour le couple. Donc, je dirais du piment. شيء حميمي. شيء حميمي ليست صدفة وليست مثيرة جدا، ليس للمزاح ولا جد مزعج. سا ديبون لا سيتوياسيون. غير ما تكونش لي زوبجيكتيف ديالك خارجين على النطاق، ولكن هي كتبقى لذة، كتبقى شيء حميمي. هل تظن أن العلاقة الجنسية خارج الإطار الشرعي للزواج ينبغي أن تكون مسموحة في بلدك؟ لا لا، ça dépend على les principes ديالك. Je pense que ما خصهاش تكون مسموحة بتاتا في المغرب. وللاسف اننا كنديروها، للاسف صراحه. دونك فوالا هي خارج الاطار، ولكن صراحه يجب ان نقولها من الشباب المغربي. دونك واحد ما يكونش كينافق ذاته. دونك فوالا. Je sais pas, c'est quand même par rapport au pays qui est musulman, c'est un peu choquant pour les gens, mais وقيلا كون كان ما غيكونش لو فيول، ما غيكونش بزاف د الحوايج. اي دو بلوس كاينين دي كا ديال ديفورس باسكو كانت دي سوربريز ابري المارياج. دونك جي ان افي ميتيجي اوسي سور لو سوجي. انا ما زعما كاين ما خاصهاش تكون يعني لا حقاش باقي ما وصلناش لذاك
الوعي التام المسؤوليه، وانه فهمتي انا في نظري بوتيتر هذاك ماشي واحد النهار حتى نوصلوا غتكون ولكن في نظري حيت الثقافه المغربيه والدين ديالنا وكل شيء ما تيسمحش بهذا الشيء، دونك في نظري ما خصهاش تكون مسموحه، حيت الثقافه المغربيه ما تسمحش بداك الشيء. الثقافه اكزاكتومون كدير، مي راه بعد المرات زعما كاين الى شفنا كاينين ناس ممزوجين شو عايشين عادي، زعما كاين ما كاينش مشكل، مي باسكو في لا كيسيون قالوا لك في المغرب والدين والثقافه اكسيتيرا، دونك راه باينه انه لا. On est dans un pays musulman où c'est interdit au niveau de la religion. Donc on ne peut pas se permettre de légaliser quelque chose dont les fondamentaux religieux sont contre. Oui, je dirais que, à part que c'est interdit au niveau de la religion, je dirais que certainement il y a des répercussions sur la société, donc non. هي راه كاينه سواء كانت مسموحه أو غير مسموحه، ولكن ما عرفتش. ولكن الا جينا شفنا عاوتاني في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم ولا شبعنا الدين ان ما خاصناش نديرو داك الشيء. فاش جا عنده هذاك الشخص جاء عند الرسول صلى الله عليه وسلم قال ليه واش تأذن لي بالزنا؟ قال ليه هل ترضاه لاختك؟ هل ترضاه لامك؟ فمشى انا على الرجل. فهكا خصنا نعيشو. Parler de sexe dans mon pays ne devrait pas être un tabou. لا بالعكس بما ان كاين الحريات غير ما تمسش الاخر ودوي كيف خصك تدوي، دونك لا حياء في الدين، دونك ممكن نتكلم عادي. موافق. لا نهضروا على الجنس، علاش ما نهضروش عليه؟ بالعكس نكونوا منفتحين، نعرفوا بزاف د الحوايج، الناس يستافدوا، حنا نستافدوا، كلشي يستافد، كون عندنا واحد الثقافه او موان كومون اللي غتخلينا نقولوا بلي هذه حاجه زوينه وهذه حاجه خايبه. غير موافق. علاش؟ حيت خاصنا ندخلوا الثقافه الجنسيه في المغرب. فريمون هادشي اللي ناقص المغرب. غايقول لك كاين اللي غيسمع الجواب ديالها يقول لك لا وغنكون شويه تسيب وكذا، لا نهائيا. حيت بنادم خاصو يعرف حتى هذا راه مجال، حتى هو راه علم، حتى هو كاينه طريق في هادشي. سو خاص بنادم ندويو في الجنس، ندويو في السلبيات ديالو، الايجابيات ديالو، كيفاش شنو هو الجنس، فهمتي؟ ماشي نحشمو. Oui, ça ne devrait pas l'être parce que c'est un besoin biologique, naturel et humain. C'est normal. Moi aussi, je trouve que c'est normal que il y a des maladies, il y a des problèmes, il y a toute une science derrière et donc ça ne devrait pas l'être. En fait. Oui. صراحة خاص يكون هاد القضية ديال الموضوع ديال الجنس يكون عادي، ماشي عادي كما سميتو، ما يكونوا دي ليميت، ماشي باغ اكزومبل مثلا في المدرسه تكون الثقافه الجنسيه باش الدري الصغير يعرف لي ليميت ديالو، يعرف شنو زعما كاين لو كور ديالو، يكون متصالح معاه. بزاف ديال الحوايج هنا كتبقى على حساب الشعب وعلى حساب المجتمع. خاص يكون مثقف وعارف ملي كتجبد الموضوع ديال الجنس كيتجبد بسميتو احتياطات. لا لو بيت ديالو، بالهدف ديالو، ماشي اننا غير كندوي على الجنس هكاك وصافي، اننا غير بغيت ندوي فيه وصافي. مي الا كان مقنن وعارف اشنو انت علاش كندوي على هذا لو سوجي، دونك انا بوغ مع هذه القضيه. متفق معك في هذا نفس الشيء. D'accord, je suis d'accord, il faut parler de ça. Il faut expliquer aux enfants. Je pense que c'est ça le problème, c'est qu'il n'y a pas une éducation sexuelle. حنا عندنا كلشي تابو، كيوقعوا des problèmes. Même par exemple, كتلقى un enfant violé و il ose pas le dire aux parents. حيت عندنا داك لو سوجي، لا عندك شي حد يقيسك ناناني، ما كتشرحش له الجوهر ديال الموضوع، غير كتخلعوا من داك الموضوع. دونك خصو يبداو يهضروا عليه. Je suis tout à fait d'accord. Chacun est libre de vivre ses relations intimes comme il le souhaite dans son espace privé. موافق. علاش؟ بما انه ما ضرنيش وما ضرش عائلتي، الله يسر لي. دبر راسو. نعم بيان سور.
كاين اي حاجه اختيار. شخصيه. شخصيه. Je suis d'accord. Oui, حيت ma liberté s'arrête là où la liberté des autres commence. Et pour moi, donc les relations intimes, un espace privé, c'est leur liberté. C'est pas à moi de juger, donc je suis d'accord. شوف هنايا كنقولوا شخص يعني عاقل راشد مسؤول اكسيتيرا كيكون عنده الحق في اختيار العلاقات الحميميه ديالو ويتحمل المسؤوليه ديالو في الاخر في النتائج ديالو اكزاكتومون يتحملها. كل واحد عنده الحريه يدير داكشي اللي بغا. ما ينسنيش انا في الحريه ديالي ويدير اللي بغا. اكزاكتومون دونك انا موافق مع الطرح. Oui. Tu es d'accord? D'accord. D'accord, ça fait même.